السلام عليكم ورحمة الله. بعد ما تقاسمت معكم في الحلقة الثامنة لحظة وصولنا إلى مدينة بريزينا، والحق اللي كانت المرة الأولى في حياتي اللي وصلت لهذه المدينة الساحرة المعروفة، تقاسمت معكم أيضا في هذه الحلقة الثامنة كيش دخلنا وصلينا الظهر ولينا لسد بريزينا، أين قعدنا فطرنا أمام بانوراما شباب وساحر، وعاود ولينا لبريزينا درنا تعرفنا بسكان المنطقة، وتعرفنا أيضا بالمرحوم حروز محمد اللي توفى عام مور هذا التصوير. وتانيك مور العشاء ضربوا علينا عبد الوهاب وولد اخته وصاحبه اللي تعرفنا عليهم، واتجهنا الى جبال الغور للمبيت. جيتكم في هذه الحلقة التاسعة نتقاسم معكم لحظة وصولنا في الليل الى جبال الغور بنت الخص الملقبين جبال اريزونا الجزائر، وكانت لحظة مثيرة حيث اني من بكري نتمنى نوصل لهاد البلاصة، ولكن ما استغليتش المناظر تاعها حتى الغدوه الصباح مور اللي تعشينا وقصرنا وضحكنا. اليوم تانيك غادي نتقاسم معكم الغدوه كي اتجهنا الى قصر ملكه بنت الخص وحوسناه مع ابراهيم بالتفصيل، ولكن بسرعة لاننا كنا قد عرضنا المرحوم محمد حروز باش نفطروا عنده في المنزل تاعو المقابل للمسجد العتيق. مالا نتمنى لكم تفريجه شابه في هذه الحلقة التاسعة. وصلنا للقور، جبال القور في الليل، مع قصة طويلة بالك غدوة نحكيها لكم. المهم وصلنا في الليل مع الجماعة، تلاقيناهم عبد الوهاب وعبد القادر وابراهيم، غدوة نشوفوهم. كاين واحد groupe راه هناك جاو بالكار، ما à part ça كلشي خاوي، ما كان حتى واحد. هاوك امين راه يسيي يجيب l'auto، راه تصابليلو شحال تبان راه يسيي يجيب l'auto. دوك في اللي نقصرو ماشي على نجم نفيلمي sinon حتى الغدوه. ها مكتوب ربي في بريزينا. ها كنا باقيين اللوبيا تاع الحاجة تاع ابراهيم، les pâtes تاع الحاج عمر بصح اللي البركة من بعيد كان يكونترولي عبد الوهاب ومطلوب تاع قادر، وامين يلعبها مريض ما دار والو يلعب امين مريض. ابا خيو les pâtes شكون اللي طيب لكم؟ شكون اللي دخل؟ ريحنا نتعشاو وجاو الضياف. ما حبيتش تمشى راك سير حيه؟ لا حيه كتمشى. ايه هاي هادي هاي هادي امين حطها تهرب باش ما تحطها في البلاصة. ها هو تهرب. طيب هذا scarabée du désert. Scarabée du désert يطير خطرات؟ لا ما عندهاش جناح. ما عندهاش. كان يضرب فيه تحريفه يجي يطير. كان يمشي خاطرو. ها الحاج ابراهيم يتحف لنا تاعي. لا ندير لك كاس jamais ذوقتها بحير. راكم dégoûtés كاره. باينين ها؟ بريزينا هي اللي بينا تاعنا وكل شيء لينا. زيد لا خويا زيد لا. كل شيء تاعنا في بريزينا وحنا مواليه. وحنا مواليه. Dégoûté. بريزينا هي اللي بينا وكل شيء لينا. Oui نعم. كاين واحدة مليحة هذيك القبة هذيك. هذه هضرنا فيها. لا هذه بوحدك. ايوا هذه شالوها. هذه شابة، هذه filmée bien. كلشي ديالنا بريزينا وحنا موالين. كلشي تاعنا بغينا ولا ما بغيناش. هي مليحة. شيني عليها. هادي وهادي. بريزينا حنا ولادها. كلشي ديالنا بغينا ولا ما بغيناش. والتالية اللي عملناها التالية. بارك هذه. بريزينا حنا بغينا كلشي ديالنا. بريزينا. حنا بغينا كلشي ديالنا. وحنا مواليه. La fête au village. يوليو يشطحوا à poil وكلشي. Tu m'as fait relâcher tous mes muscles. حاول كي تضحكنا. هذه لا ابويا اخي. قال هذيك la publicité ça fait du bien là ça fait. كيفاش ça fait du bien là ça fait mal. اوا تعشينا. تعشينا حبابنا تاع بريزينا مشاو خلاو لنا غير ابراهيم هاوك راه هناك راه الشايخ. هيا تحفنا كلشي سقدناه فراشنا حاجة ماشي nécessaire دخلناها باش ما توضاش كاع في الرملة كلشي توضر كلشي دخلناه كلشي نيطوايناه. شوف فرشنا بلاصتي هاي ديك الشابة la meilleure place خاطر الفراش c'est individuel كل واحد فراش كل واحد بوحدو. Voilà هادي قطنيتي بالك نتخلى عليها نسلفها لكاش واحد تايا نضربو les derniers verres نشربوهم ما نرقدو الماء هي ونخليو الناس اخرين حفلة. خلطنا في الليل donc ما شفنا والو في هاد الجبال تاع الكور. غدوه نشوفو ان شاء الله. هي ليلة مبروكاي. Bonjour Brésina. Le problème. بعد ما فوتنا ليلة شابة وفطرنا مع 7 تاع الصباح كان خاصنا بالخف نطمو المخيم تاعنا. اما لا تقاوينا بالخف طمينا المخيم خملنا البلاصة اللي كنا قاعدين فيها واتجهنا مباشرة لزيارة قصر بترقص. علاش كنا نخفوا؟ على خاطر ما تنساوش المرحوم حروز محمد كان يستنانا للفطور 12 في بريزينا اللي تبعد حوالي واحد 10 ولا 8 كيلومتر على جبال. على دروك رحنا متجهين مباشرة للقصر بنت الخص اللي ما يبعدش بزاف على مكان المبيت. Bonjour بريزينا. ايه باتوا في الوسط هذا. هادو الشمس عطاتهم direct هذا. C'est vrai c'est pas intelligent. ايه قهوة فاهم. السلام عليكم. السلام عليكم. بريكلا حاجة تاعك يا صاحبي. لا العشية قلت كاع مع المغرب مع الحاج نريحو. طيب شكون هادو؟ هذا برزيني. ايه؟ وثاني هو تابع السياحة تاعنا. ايه. وعنده البحيرة تاعه. قرب الحجر هادو. ايه. وعنده البحيرة تاعه شاب. ايه البحيرة في الواحة. ايه نمشيو لها نيشان. وكيش قال لك هذا دير البارود؟ لا خلي première. لا ما ديش deuxième انا. لينا ال problème السيد من الغداء. واه. سكتوها؟ سكتوها. ايوا غاية. هذه الطريق اللي كنت خايف منها كاع انايا. ايه كنت ايه. هذه اللي كنت خايف منها وكنت نمشيو بها، راه كانت الرملة راه شوية. مالا هنا sûrement هنا ياك. شايف؟ القصر. يا ولا قصر حافظة قولي sûrement هنا. لا كانت واحد الطريق واحدة أخرى من هنا. ايه كنت باغي نقاطعو. باقي قلت والو نقبط طريقها خير. إيه. ما يخص والو، ما يخص والو. صحة صحة. الموسيقى مشات اصاحبي. ايه ال réseau يمشي. راه مع les animaux. شوف هذا بالك. les animaux. اسمع. ايه ها هو القصر. روح روح روح. والله يلا. لازم ديك البلاصة باش تقاري فيها l'auto في الظل. ما تغنوش. تبع هذيك الطريق الحمراء وين بصح شوية بصح. صحيح كيف. عندك الحق ما تبانش. ما تبانش. معليش كي تكون رملة ماشي اللي تضل تحكي معاها تديها. غير دغدغها ما دير لها والو. الحجرة هي اللي صعيبة يا صاحبي. لا راها مهرودة من تحت وانت تقول لي معليش. قاريها احنا نروحو نتحركو نبوس. هذه اللي في الظل. زي la gauche la gauche la gauche la gauche la gauche la gauche. تقدر تمشيها؟ لا غير هنا غير هنا في la gauche. نحوسو. مليح. يا بريزينا ماشي تاعنا تاع ابراهيم هو هذاك. بريزينا تاع وهو مولاها. تاعكم تاعكم. Save their children. كانت محاصرة من قبل. محاصرة بفرنسا وهذه وهي كانت في وسط القصر ما نجموش يدخلوا لها. ما نجموش يدخلوا لها واش دار؟ اسمع يقول لك نحاصروها حتى يكمل لها الماء ويكمل لها الزاد وتخرج. ايه. ما عندناش كيف هي كي دارت. الماء التالي قال لك الماء تكمل لها، الماء التالي اللي عندها كي دارت له. راحت كيما نقولوا غسلت الدوك تاع الاخر ونشرتهم غسلت الاخر الماء التالي كملها. ايه. ونشرتهم وعلقتهم في الاخر. ولاو يقطروا. قال ما طاح. اللي عندها الماء ما تروحش كاع كان هو راح. وهي هذيك الجقمه الثانية. ايه. سلكت راسها. سلكت راسها. بينتهم بلي زعما كاين الماء. غير راكم تستناو باطل. انا قال لي با هذيك ما l'affaire تاع الكباش تاع. قال لي با منها راحوا النساء. منها. ايه. غابوا النساء. غابوا. غابوا درقوا. السلام عليكم. كانت ثم تعاون 5 رجال. تعاونهم تعاونهم. هادو كل يسقدوهم يديروهم les touristes. شوف قال لك كانت ساكنة هنا، هي ساكنة هنا في الوسط، وهنا خدامين تاعها. هاي نيشان هذه ايوه كان داير الحرس. حارة كي كاريطاس كاع وحشي. واش واضحة كومون. كاين واحد الدار زعما تاع اجتماعات خاصة بالاجتماعات. ايه تاع كانت ديرهم زعما القيادة باش تقول لهم خطط العمل كي دايرة. وزمان كانت مبنية وكانت محفوظة تحت بزاف. هيا كي يطلعوا لها ما ينجموش يطلعوا لها، يطلعوا لها هي في العلو هو لتحت باينة تغلبها. شاوي يقول لك لكن توليها كل شيء تجي مهود. هي كانت ذكية. الحجرة كي عندنا spéciale. شوف سك هذا تاع ال parlement يبان parlement. شورى. هذا بيت الشورى هذا ولا تاع الاجتماعات؟ ايه بسم الله. ايه كان زمان هنا لا الشتاء دافيه، الصيف بارد. شاوى هذه يخدموها مليح على بال النار باش ماشي كيما الحيطان، النار راها قوية، النار مع الوقت باش ما تطيحهاش. ايه cheminée. ايه كيف يقولوا ال cheminée بالعربية؟ وعندها كانون. كانون هكا ولا انا يا ال réseau ال réseau راني في قصر بالتلخص انا وامين وعمر. واه قصر بالتلخص. انتوما وين راكم؟ مازال ما رحتيش. هذاك ندخل البريجينا مع 12 راهم معروضين. صح. شكون هذا؟ خالي عبد الوهاب، سلم عليه ولا قطعت؟ هاي تاع الاجتماعات. ايه قاعة الاجتماعات. ايه هنا يريحوا. شوف هذا القصر اللي يعود بناؤه إلى بداية القرن العاشر، سكنت فيه أميرة كي اسمها مباركة بنت الخص، اللي كانت قريبة بزاف لبوها وكانت معاوناته في تسيير المملكة. لهذا رفضت واحد الخطوبة اللي جاتها من عند سلطان مريني من المغرب، وهذا السلطان زعف كي رفضاته، قرر أنه يعلن الحرب عليها. ونسبة كبيرة اللي رفضت هذه الخطوبة على خاطر الهدف تاع هذاك السلطان كان توسيع المملكة نتاعو، وبعد رفضها الزواج منه قرر انه يعلن الحرب عليهم ويحاصر القصر. وبعد ما رفضت الزواج منه كاين زوج روايات. الرواية الاولى تقول انه حاصر هذاك القصر لمدة طويلة في انتظار نفوذ الماء، وتسلم الاميرة نفسها ليه لان العين تاع الماء كانت برا على القصر. ولكن الاميرة مباركة بنت الخص عملت واحد الخدعه اللي هي طلبت من الخادمات يغسلوا كامل الفرش تاع القصر وينشروه في السور، وهذه الخدعه اللي تشبه الخدعه تاع حصار مدينة تلمسان جعلت أن السلطان يفترض أن مازال عندهم الماء ويقرر الانسحاب. الرواية الثانية تقول أن الحصار ما كانش تما، الحصار كان في جبل القوع، وتما السلطان ماشي كان يستنى نفوذ الماء ولكن كان يستنى نفوذ الأكل. والخدعة ما كانت في غسل الفرش، ولكن الخدعة كانت أنه وكلوا كباش بالماكلة شابة وطلقوهم برا السور. كاين الآن مبني داك السور في راس الجبل، والسلطان يذبح دوك الكباش ويشوفهم باللي كاينين غاية، يظن ان مازال عندهم الماكلة بزاف ويقرر الانسحاب. هذه هي قاعة الاجتماعات. هذه هي قاعة الاجتماعات. روح نجتمعوا، روح ريح ريح. كيفاش اخويا احكي لنا، جينا عندكم بيتونا برا، فهمونا هذه القصيه هذه انا ما فهمتهاش. قال لك ولاد بريزينا ويضيفوا منا، كيف اخويا بيت؟ مرحبا بكم، دار داركم. اليوم لا هذه قاعة اليوم نجتمعوا، اليوم نخرجوا نتيجة، نخرجوا بنتيجة. كانت زمان كانت مبلعه وكانت قاعدة صاحبي، اللي كانت الرجال قال لك منها غابوا النساء، من قبل الخاص غابوا النساء، كي غابوا النساء غابوا الرجال. لا غابوا النساء، غابوا النساء معناتها ما بقاوش النساء تاع الصح، ما بقاوش النساء تاع اللي تكل عليهم، اللي تخليها راجل موراك، اللي تروح وتكل عليها. كانت صاحبي لو يتبعوا. وهذه تعرفوها معام؟ ها؟ تعرفوا معام هذه اللي كانت انا عايشه معام، ما قرن ما على بالكمش. لا كاين اللي دارس التاريخ بزاف يعرفها. ما على بالكش. ما احنا يحكوا لنا واحد الامور كيما نقولوا قي سطحيه. ما يقولكش. حتى انا ما نبغيش نتعمق معاهم شغل. تعرف القصة وصاي. نعرف القصة وصاي. ايوا صاي حنا هضرنا اليوم، ما نباتوش برا، عاود بيتنا برا. ما تباتش برا. اليوم صاي ياك. مستحيل. هذا الاجتماع ما نخرجوا بنتيجه. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. الحرب الحرب ثم الحرب، استسلام ما كانش. غدوه نعاود نجتمعوا ونجيبوا سمسار. نروح نوريكم الطريق تاع، قلت لكم تاع كي قاريطات الحارة سيركو فيها الصوالح. امين، تقعد تبقى قاعد الاجتماعات ولا تجي؟ لا لا، صاير. وكان تروح ثاني من هنا وين قارينا اللوطو تلقى حاسي، تلقى النخل من ثم. شنو نضرب؟ شوف هاوك القور، هاوك هاوك جبال تاع القور، تما بايتين البارح، تما بايتين في الوسط تما في ذاك باتا ما شاء الله. تخيل هما كيصب الثلج كيفاش يولي هذا. لا يصب الثلج هنا، يصب خطرة الثلج. لا ما كانش. يصبش كاع الثلج هنا. اي في البيض قال لك. ايه شو souterrain، شو درج وكل شيء هنا، بالك بيت العوله ولا قاريطه. ايه قاريطه، ايه صاي. هنا يجي ال garde يطلع منا ويجي يهضر مع مول القاريطه، قال ما كان والو، قال لك الدعوة هانيه هانيه، يعاود يولي يركب. هود الفرماج، هود الطون. عاود يجي منها. كان الفرماج لا، ذاك الوقت كان تمر الخبز المطلوع. والله العظيم. كان تمر المطلوع واللبن. والله لا القاريطه راه قاريطه. شوف السقف به la charpente، شوف بال الورق تاع هذاك، الورق تاع النخله. تاع النخله. هذاك الكرناف. يسموه الكرناف. كرناف. يلا نروحوا باش نخرجوا مع هذيك الفوطه مع عمان. ها؟ شابه. شفتها؟ يخرج يخرج. عشان نصورك امين. عشان شوف الا يخرج الروح. هيك. لا ما يخرجش بزاف. luminosité بزاف. طلع. تفضل. فين باش نعاود نمشيو نجتمعوا؟ لا صاي كملنا. دورة مليحة. شوف باب كاين، شوف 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 تاع الباب. هذاك تاع الباب تاع زمان. شوف شابه هذه، شوف fer forgé ولا الماء هذا؟ ايه fer forgé. شوف كيفاه حاصرينها. باش تروح ما يعني كي الريح ما يمسهاش. كي يكملوا معاهم كاع جبال. ايه هادو السكان مدورين بها هنا، الجنود الفلاحين اللي يربيو المواشي هنا كاع مدورين بها. ثم لا كان كوري هنا، الكواره كان الكواره. بالك كواره في ال début، في البداية. ايه شو هنا؟ هاي كيف هاي fer forgé. ها؟ ايه شو ال fer forgé ولا شو؟ بابا لا مش عارف الا جديدة ولا قديمة. ما لا من بعد كانوا ساكنين فيهم. ها الباب مازال باقي. الباب وغير الباب فين مبلوع. ايه مليح هذا، normalement يتسقدوا، normalement تتعاونوا واحد النهار وتجيو تسحفوه. normalement يترمم. واه يترمم. الخدمة تاعك هذه ابراهيم، الخدمة تاعك تاع السياحة. cheminée باش يسخنوا. باب. ان شاء الله. هي صايب اللعبة، خليني نمشي نفطر من سياستي بالله علي لمبروكه. تهلاو في ريسانكم. voilà. الله يفرقنا بلادنا. امين. عاود حل. شبيبة. Voilà رديناها كما كانت. تبارك الله، شوف c'est extraordinaire. شوف المناظر، شوف شوفوا بلادنا شحال شابه. با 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 شابه و vierge. ها ايه واه، ما كان لا وكالات لا سياح لا غاشي لا ticket لا علام. وما ديال الله يرحمه كان كيدخل عند المروك كان يجيو له باب كيما هاك. إيه. يدخل يركع عليهم ويدخل، هي هو دخل كيما هاك. كيما هاك وما ديال الله يرحمه. عندها الصح، عندها الصح. هي تدخل كي بومدين، كاع تدخلوا كي بومدين. ايه. ها؟ ايه original. المهم راكم هنا في قصر بالترخص. العشية نروحوا للواحه تاع النخيل. النخيل. نروحوا ناكلوا سمرات، نتعرفوا على واحد الحيوانات تما. ايه غاي. بزاف jamais شفتو في حياتي. ايه. الصحة. ايه ان شاء الله. ايه شو الدور هذه هنا ال sentinelle اللي يدوروا باش العسا يدوروا على القصر. ها البيوت اللي كنا فيه. اللي كنا نطلعوا معاها. ايه اللي هذيك له. احسن. ايه القريطه تما. هادو قابضين. قابضين. شو؟ وي عمر. اشو يدك؟ اشو غير يدك؟ بشوية. Voilà. لا يعطيك الصحة. باقي الصح. ولا نهودو منه هنا ما تقدش. طلع شوية. ولا كيطلع. لا هنا لا حتى لا نطلع، لا نطلع. طلع بسم الله. لا طلع حاجة فوقي. ومنها كاين شتاوت ساهله. هنا كاين طوبة تاع البيت. ها؟ لا خليه خليه. حاشاك ابراهيم. امين واش غيدير لنا؟ غير بلا قل عليك. تفرجوا في la piscine هنا. ايوا ها سهلة على الاخرى هذه. هاتو يديك. ريط ريط صاي صاي ريط ريط. عندك. حاشاك ابراهيم. واو هاي ما هاي ما 28. هادشي شتك دابا كي ما طولش. عندك هذوك ما تحكمهمش رايا امين. هادو واه مش مضمونين مع البيليات. لوطوري عندنا مقاريه هنا تحت هاد النخلة. اسمع هذاك collège ولا اسم؟ لكن مصلى. ايه مصلى. شو الكور غير en face. حنا على بالك مشينا هكذا ودرنا عاود جينا هكا. منا ما كانش الطريق المشكل. كانش. ما شاء الله على بالك. ايه نمشيو. يعفك. اش في تعمل تما؟ ايه الله ينورك. ايه هاي هاو القصر من الفوق. هذا الملكة الخص كانت هنا عايشة ومتدورة. شو يبان لي الكوري هذاك هاوك هناك الكوري. سمعت؟ شو ابراهيم ماشي هذاك الكوري هناك؟ هناك. وهنا ساكنين الجنود الفلاحين والرعاة. وبيت الشورى ها هو ذا كبير شوية على الاخرين، والله اعلم. ابراهيم يدبر لنا هودا. يا هضره مليحة اسمك؟ ايه نجيو. ايه قريطه بالك كانت. شوف كما هنا طيح، هنا شوف تعرف هنا طيح، تتمشى مع القنت هكذا و risqué، خاطر pilier شو راه هنا، pilier راه هنا، هنا و risqué اللي كنت خير كيفي صح ياك. وعاود منها خاص تمشى فوق ال pilier. ابا يقتلنا هذا ابراهيم، ابا يقتلنا. اصبر امين. ايه حشاك حشاك. ايه شو هادي، شو بس باش الماء ما يتحجرش. باش تعرف شو تحكم عليك. فوالا هيا عليك عمر راه باغي يهود عليك. هكا في الجناب. هنا هادو راهم مسان كاع ما تخافش منهم ياك. هادو زوج خشبات ياك ملاح، حط يدك كاع ما تقلقش منهم. هود انت الاول بالك. عايش ولا نفوت هنا. شوف غير تحط كراعك في ديك الحجرة راها مليحة ثاني. هذه لا اللي تحتها، اللي تحتها ثاني. هاي وينه؟ ديك المغامرة. لوح عليه. هذه راه قابضه. هذه مليحة، حط عليها كراعك. ها يا سيبو. لا انا كنا قادرين نعاودو نرجعو، قلت نختصرو. والله ماشي نخاف نبدلو. هو نبدلو. نفضل في الصوالح. عشان شوف فين عليك امين. امين حسابها، امين بداوي. ما دخلناش القصر، ما دخلناش. وين هنا؟ دخلنا في الاول. دخلنا لوش؟ دخلنا له؟ ايه القعدة هنا تبارك الله. هذا البولفار. ايه القصر شوف كانت ما عندهاش cheminée هي؟ لا غير ندخلو من هنا نوريك البلاصة الرسمية تاعها. هنا يكون الفيلم شي عالمي، يكونوا les anciens films. ايه صاي مقربين ليه. ايه مقربين، وهي هنا. شوف الدرجة، شوف غير بالدرجة تعرف. ايه هي كلشي راه نيشان. كيفاش عامله. ايه شفتها خفيفة. مش عارف الا هي خفيفة ولا انا راني صحيح بزاف. لا ثقيلة ثقيلة ثقيلة. هذه اللي بيها تعمل ال pavé في الارض. شو هذا ال pavé هذا في الارض به. هاي صاي ضربنا دوره في القصر كما شفتوا. قال لك ابراهيم هذا مصلى هذا، وامين عيا قال لك نريحوا هاد الشوابن هذا. وهنا وصلنا لنهاية الحلقة التاسعة من هذه الخرجة تاع الربع الشمالي الغربي للجزائر. نتمنى أنكم استمتعتم، ونتلاقاو إن شاء الله في الحلقة الماجية العاشرة اللي فين دوك نتقاسم معاكم كي مشينا من قصر بنت الخص ومشينا خففنا باش وصلنا عند حروس محمد الله يرحمه، على خاطر كان عرضنا الفطور، واللي دوك نتقاسم معاكم الفطور وصوالح اخرين ان شاء الله. نتلاقاو في الحلقة العاشرة الماجية. خليكم دروك مع بعض الصور اللي التقطناهم في هذيك الصبحية. Right now I'm your hero, charm you with my song. Everything I touch turns into gold. I can do no wrong. You put me on a pedestal for everyone to see. When you've had your fun, you kick it out.